الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع نعمة الغيث. إخوة الإيمان، إننا نتقلب في هذه الأيام في نعم من الله سبحانه، ومنها أن الله تعالى فتح علينا أبواب السماء فعم بخيره الأرض، وانتفع العباد والبلاد. قال تعالى: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. إخوة الإيمان، إن إنزال الغيث نعمة عظيمة، ومما يدل على عظمته أن الله تعالى وصفه أحيانا بالطهر، فقال تعالى: وأنزلنا من السماء ماء طهورا، وأحيانا يصفه بالبركة، فقال تعالى: وأنزلنا من السماء ماء مباركا، وأحيانا يصفه بالحياة، فقال تعالى: والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. كل هذه الأوصاف لا تليق إلا بنعمة المطر. إخوة الإيمان، لما كان كثير من الناس نظروا إلى نعمة المطر نظر بصر مجرد، غفلوا عن الاعتبار. ومن الآيات والعبر في إنزال المطر أنه دليل عظيم على توحيد الله سبحانه، فلو أن الإنس والجن أرادوا إنزال قطرة من السماء ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا، ولكن الله سبحانه إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ينشئ المولى سبحانه السحاب على أشكال مختلفة، ثم تأتي الرياح فتوزعها كما أمره الله سبحانه على بلد دون بلد، وعلى مكان دون مكان. قال الله تعالى: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: ليس عام أكثر مطرا من عام، ولكن الله ينزل بقدر ما يشاء.
إخوة الإيمان، ومما من العبر في إنزال المطر أنه دليل على إحياء الموتى وإثبات البعث والنشور. لما كان الله تعالى أحيا الأرض بعد موتها بالمطر، فإنه دليل عظيم على إحياء الموتى بعد مفارقتهم للحياة. قال تعالى: ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. وقال تعالى: فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. إخوة الإيمان، ومن مظاهر كفران النعمة المطر إثبات إنزال المطر إلى الكواكب والنجوم غير الله سبحانه. فعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على أثر سماء كانت بالليل، فقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله وبرحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وهناك سنن نبوية عند نزول المطر. فمن السنن القولية ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما رأى نزول المطر قال: اللهم صيبا نافعا. وثبت عنه أنه قال: مطرنا بفضل الله وبرحمته. ومن السنن الفعلية أنه وقت استجابة الدعاء. قال صلى الله عليه وسلم: ثنتان لا ترد: الدعاء عند نزول المطر والدعاء عند النداء. ومن السنن الفعلية كشف بعض البدن ليصيب المطر البدن، فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما روى أنس رضي الله عنه أنه كشف عن رأسه حتى أصاب المطر. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: كشف النبي صلى الله عليه وسلم بعض بدنه حتى أصاب المطر بدنه. وقال: إنه حديث عهد بربه، أي حديث عهد بتخليق الله له. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل،
ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.